بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأسألك الأمانة يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. وأسألك الأمانة يوم يعرف المجرمون بسيما فيؤخذ بالنواصي والأقدام. وأسألك الأمانة يوم لا يجزي والد عن ولد ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق. وأسألك الأمانة يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. وأسألك الأمانة يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وأسألك الأمانة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وأسألك الأمانة يوم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبتي وأخيه وفصيلتي التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى. مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا المولى. مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الدليل وهل يرحم الدليل إلا مولاي. يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق.
مولاي يا مولاي مولاي بأعلى أصواتكم أنت العظيم وأنا الحقير وهل يرحم الحقير إلا العظيم مولاي يا مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي مولاي يا مولاي أنت الغني وأنا الفقير وهل يرحم الفقير إلا مولاي يا مولاي أنت المعطي وأنا السائل فهل يرحم السائل إلا مولاي يا مولاي أنت الحي وأنا الميت وأن يرحم الميت إلا الحي مولاي يا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني وهل يرحم الفاني إلا الباقي مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الزائل وهل يرحم الزائل إلا الدائم مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل وأل يرحم البخيل إلا الجواد مولاي يا مولاي أنت المعافي وأنا المبتلى وهل يرحم المبتلى إلا المعافي مولاي يا مولاي مولاي يا أنت الكبير أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير مولاي يا مولاي مولاي يا أنت الهادي وأنا الضال إلا الهادي مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وأل يرحم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن وأل يرحم الممتحن إلا السلطان مولاي يا مولاي أنت الدليل وأنا المتحير
وأن يرحموا المتحير إلا الدليل مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وأن يرحموا المذنب إلا الغفور مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وأن يرحم المغلوب إلا مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب وأن يرحم المربوب إلا الرب مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع وأن يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي يا مولاي مولاي يا ارحمني برحمتك وارض عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والطول والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين.